السلامة الغاليات، مرحبا وسهلا. بعد بسم الله وصلاة على النبي عليه الصلاة والسلام، نرحب بكم وبكل واحد ووحدة دخلوا جدد معنا للقناة. نقول لهم مرحبا ومرحبتين. ما تنساوش الاشتراك في القناة، تفعيل الجرس باش يلحقكم كل جديد، وما تبخلوناش من ليجام. ونبداو على بركة الله في الوصفة تاعنا تاع نهار اليوم، واللي هي تاني من سلسلة التحضيرات للمولد النبوي الشريف. كما شفتوا من خلال العنوان، الوصفة تاعنا راح تكون حصرية. رايحين نحضروا مع بعضنا ميني صمصة. احنا متعودين على الصمصة، اليوم جبت لكم فكرة جديدة نخدموا مع بعضنا ميني صمصة تناسب السهرة تاع المولود ان شاء الله. علاش؟ لانه على بالكم في السهره تاع المولود كاين ناس يديروا بزاف معسلات، يحطوا حوايج بزاف سواء حلوه ولا مكسرات، ايبا يعني راحين يتقهموا. ليش تحبها صمصه يقدر ما يكملهاش، مي حنا نديروا لهم حوايج خفاف ويذوقوا من كل حاجه، يذوقوا شويه. سي بور سا جاتني ليدي هذه تاع ميني صمصه، راح نحضروها بطريقه مختلفه. ما نطولش عليكم، نروحوا ديريكتومون للمقادير وباش نحتاجو وطريقه التحضير. باش نوجدوا الصمصه نحتاجو ديول. راح نديروا صمصه تاع ديول سواء المخدومين في الدار ولا تحبوا تشرو هذوك كيما يقول لك تاع ماشينه المكاشتيين، هذوك تاني يخرجوا لكم في الميني صمصه، يخرجوا لكم ما شاء الله. ونحتاجوا الحشو ديالنا. الحشو اللي كنت هذا ما راهو لوز، ما راهو جوز، ما راهو كاوكاو، باش يعني نربحوا الوقت. الحشو هذا درت لكم انا بديل المكسرات، الحشوه بديل المكسرات. نحط لكم الرابط ديالها في صندوق الوصف، رجعوا ليها الا حبيتوا تستعملوها ربحا للوقت، بيسك وصفه بسيطه. نخليو هذه هنا تكوتي. كيما تعرفوا يا الحباب، حنا جينيرالمون كي نديرو صمصه، وكنت حضرتها معكم تاني في القناه، نستعمل الوحده صمصه كنت نقسم ديول ديالي كيما راكم تشوفوا، نقسمهم على 2 ونخدموا الصمصه. مي اليوم الميني صمصه ديالنا ما راناش رايحين نستعملوا النص تاع الحبه تاع ديول كامل. واش نديرو؟ ناخذ انا هنا مسطره. قسموا اولا، انا كنت وجدت قلت لكم باش نربحوا الوقت، الديول ديالي كيما راكم تشوفوا قسمتهم على 2. ومن بعد كل نص واش ندير له؟ قسموه على حساب ما تحبوا. شوفوا احسبوا قبل بالمسطره باش تشوفوا الحجم تاع الديول ديالكم. كاين ديول اللي يطيبوا في سنيوه صغيره وكاين اللي يطيبوا في سنيوه شويه كبيره. سي بور سا حسبوا النص ديول ديالكم شحال. انا هنا شوفوا 15 سنتيمتر. ايبا نقدر ندير الصمصه ديالي نديرها كيما راكم تشوفوا حتى 3.5 سنتيمتر حتى ل4. ومن بعد هنا لا درتها 4 نزيد نقطع 8. ومن بعد 8 كي نطلعوا هنا شوفوا 8 هاي حتخرج لي هنا مستطيل 2، ومن بعد 8 12 تخرج لي 3. انا نقسمهم دوك. نتوما كيما قلت لكم سا ديبون الحبه تاع الديول ديالكم، تقدروا ديروا 3.5 سنتيمتر، تقدروا حتى ل4. انا باش ما نطولش عليكم نقسمهم مستطيلات رقاق 4 سنتيمتر ونتلاقاو. فوالا كي قطعنا الديول ديالنا كيما قلت لكم هكذا شرائط 4 سنتيمتر. الله الله يا ما شاء الله. دوك نبداو ديريكتومون نشكلوا الصمصه ديالنا. ناخذ هكذا شريط كيما راكم تشوفوا تاع الديول، نبدا نطيلها للصمصه. دائما نخلوا هذه وين طابوا الديول من التحت، وخدموا وين على كيفاش يقولوا على الوجه اللي طابت عليه الحبه تاع الديول. فوالا دي فوا نقول بالك يشوفونها خوتنا الاشقاء ما يفهموش. دوك واش ندير؟ كيفاش نشكلوا الصمصه ديالنا كالعاده كيما مداريين. خذوا طرف الشريط نديروا هكذا، ان شاء الله الصوره راهي واضحه، ندني الهاتف برك هكذا. تطولوا ديروا هاد الزاويه هنا وحاولوا فوالا حاولوا ما تجبدوهاش بزاف لهنا، عطوها هكذا ميله
هكذا باش يجيكم المثلث يجي متحوف. دوك واش نديرو؟ ناخذ قليل من لافارس هذه، تحبوا تخلوها هكذا، تحبوا ديروها كرات يعني توجدوهم، تحبوا تخلوها هكذا. واش ندير؟ شتو وين ميلنا هنايا؟ انا نحط هنا قدامه، وهادو ميني سامسا يعني ميم لافارس مش حتدي لكم حاجه كبيره، هكذا ديروا يعني حاجه قليله قسم تجيكم الحبيبه بومبي. هذا مكان نحاول نسويها هكذا. ومن بعد واش ندير؟ حكموا وين درنا هاد الشريط هكذا، عفوا نقلبوا على لافارس. هذا مكان وين درنا الشريط، نعاود فتحتها باش نعاود لكم. حكموا هكذا، قلبوه، هذا مكان قلبوه ونضغطوا عليه ضغطه خفيفه، ومن بعد روحوا هكذا نقلبوه منا. الصوره راهي واضحه. ومن بعد هكذا لهنا، وحاولوا تجبدوا ديول ديالكم كيما راكم تشوفوا. راني نصور بالتصوير البطيء بالعاني، بون راني نخدم ثقيله بالعاني. ومن بعد هذه سورتو نزيد نطلعوا لهنا، سورتو للمبتدئات. فوالا هاي لك هكذا ندني لكم، نزيدو نطلعوه لهنا، نزيد هكذا. ومن بعد هذا اللي قعد ليه هنا واش نديروا له؟ ندخلو نخدموا شغل بورتفاي. هاي لك، تحبوا تلصقوه بياض البيض، تحبوا ديروا كيما درت لكم في فيديو واقيلا كعكات وتشارك الله اعلم. تحبوا ديروا شويه يرحمك الله، ديروا شويه فرينه مع شويه ما، نخدموا بها كوم صغيره. نلصقوا الحبيبات ديالنا، وإلا كنتو رايحين تقلوهم سور بلاص ما يشقاش لا بياض البيض لا فرينه والماء. المهم دوك انا نكمل الحبات ديالي ونوري لكم تاني كي تخدموا كونتيتي طريقه الاحتفاظ بهم في المجمد. فوالا الميني سامسا ديالنا بعد ما تخدموها، انا ما درتش التزيينه كامل، مازال ما كملتهاش، يعني هذه جزء بسيط من التزيينه تاع ديول ولا 12 ورقه ديول. دوك واش نديروا يا البنات قبل ما نكملوها؟ بون شوفوا شحال يجوا كما يقولوا خاتنا توانسه الله الله عليهم تحفونين، يجوا بزاف شابين. قبل ما كيما الزيت ديالنا كيسخن نحطوا الصمصه تاعنا، نقليوها نحمروها من الجناب يعني حتى من الوجه الفوقاني والتحتاني، عفوا حتى تاخذ اللون الذهبي. ورانا مع بعضنا هكذا كي خدات اللون الذهبي الصمصه ديالنا. دوك ننحيوهم ومن بعد واش نديروهم؟ ديريكتومون هنا في العسل نخلوهم حتى كي يتشربوه مليح، يعني يتشربوا العسل. هاي الميني صمصه تاعنا بعد ما شربت العسيله مليح، دوك واش ندير؟ نقطرها هنا، تقطر شويه برك. دوك هكذا كي قطرت لنا الميني صمصه شويه، لكم هنا كما يقول لك عندكم الخيار، سواء باش نعطوهم يعني شكل جميل نرمدوهم هكذا في الجلجلان، في الجلجلان محمص هكذا، ونرفد الحبيبه ديالي، حبيت نرفدها من الجناب هكذا من لي كوتي بالشكل هذا، سواء بيستاش ولا كاوكاو ذوق البيستاش ولا كيما تحبوا بالشكل هذا كيما راكم تشوفوا. انا نكمل الحبيبات اللي عندي، نتلاقى في صحن التقديم ان شاء الله. هكذا يا الحباب بعد ما كملت رمت الحبيبات تاع الميني صمصه ديالي في الجلجلان وكاوكاو بيستاش ولا بيستاش كيما تحبوا، راهم جاهزين قدامنا. صدقوني شيعه وشبعه، وكما قلت لكم في بدايه الفيديو عفوا كما تقول بنت خويا جاو الله الله يا ما شاء الله. كما تقدروا تخلوهم هكذا تاني يجوا بريزونطابل، يجوا حاجه كلاس هكذا، تخلوهم سامبل وديروهم فواره الله الله، ترشوهم بهذيك الرشه تاع الجلجلان ما نحكي لكمش يجوا متحوفين خير من الحبيبات تاع الصلصه.
وكما قلت لكم نتمنى يعني تجربوا هذه الطريقه. وقبل ما ننسى ما تقولوش يعني كي نقطعوهم مكعبات وكامل يقعد لنا بزاف لي شوت من الحبيبه تاع الديول. لا بالعكس ما تجيش فيها ضياعه بزاف. اون بليس كل ما ديروا عفوا كل ما تخدموا صمصه ولا حاجه بالديول واش يقعد لكم ديروهم هكذا في اكياس بلاستيكيه، ارموهم في المجمد، وكاين عده وصفات نخدموهم ببقايا الديول يعني حاجه ما تضيع. ونتمنى الطريقه هذه ولا الفكره هذه تنال الاعجاب ديالكم. ودائما مع التقديم تاع اجواء رمضان نطولوا طابع عفوا اجواء المولود نعطوا الطابع نجيبوا الريحه يعني قبل الوقت. ونقول لكم ما تنساوش اذا عجبكم الفيديو بارطاجيوه مع احبابكم. ما تنسونيش من ليجان، ما على باليش على ليجان غاتي ما ديروهمش، ما تحرمونيش من ليجان التعليقات اللي يرفعوا المعنويات، واللي دخلوا جدد اشتراك في القناه تفعيل الجرس. ونقول لكم كما متعوده نقول لكم دائما وابدا في اخر الكلام راح يكون سلام.